بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا
وإن كنتم من قبله لمن ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فإذا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو أهل الخصام
والله رؤوف بالعباد
وإلى الله